correction des images. اليوم غادي نشوفوا la correction. أول correction هي تاع le niveau. Le raccourci clavier pour les corrections تاع le niveau هو CTRL L. Level بلونغلي. Chaque image كتكون 3 couches. عندنا une 3 ou bien 4 couches, ça dépend على le mode اللي حنا خدامين فيه. إلا كنا خدامين في RGB كتكون عندها une couche rouge, couche verte و couche bleue. دونك ملي كنمشي هنايا كنلقى 3 couches ديالنا, le rouge ou le vert ou le bleu, ou كيتجمعوا في الكوش الفوقانية. Donc si je veux voir qu'une seule des couches, par exemple je vais voir la couche numéro la couche تاع البلو, كنلقى بلي ان هنايا كتعطينا au niveau de gris, لان فوتوشوب كيعرف غير لو نيفو دو غري ما كيعرفش لي كولور. دونك اش كياخد عندنا هنايا كيكون دو 0 جوسكا 255 اللي هو غادي يكون البلو اللي غادي تكون في لو سيل, لانها لو سيل غادي يكون زرق. غادي يمشي لو 0 اللي هو لو نوار هنايا اللي غادي يكون بعيد على لو بلو. لا ميم شوز غادي نشوفو هنايا بور لو فير. كنلقى فاين لو فير اللي كاين اون كونتيتي كبيره, كنلقاه في هاد لومبلاسمون هذا. و لو روج كنلقاه اون كونتيتي كبيره ولكن في هذاك لومبلاسمون لو ميم امبلاسمون تقريبا. دونك عندك لو روج في لو سيل كاين شي شويه قليل عليها, كنلقاو انه كيميل يمشي للوغي. اون كومبينون هاد لي 3 كوش كيرجع عندي لو مود RGB اللي هو روج فير و بلو. دونك l'image ديالي كتكون من دي بيكسل. دونك chaque بيكسل عنده une couleur. جو بو انني كنمشي كناخد ليماج كامله هنايا, و جو بو انني كنمشي كنحسب لو نومبر دو كولور اللي اسيني, لو نومبر دو بيكسل اسيني ا شاك كولور. جو بو كونستيتوي انسي ان هيستوغرام. دونك هاد لو نيفو هنايا غادي يكون هو بور لو نوار, هنايا غادي يكون بور لو بلون. عندك هنايا سي لو زيرو, هنايا سا بور لو 255. الا كان عندي لو rouge 0 غادي يكون هنايا لو نوار, هنايا rouge 255 سي ان rouge vif. هاد الهيستوغرام هذا كيمكن لي نقسمو لثلاثه. عندي الميتون ولا لي طون موين, هادو لهنايا, وهادو لهنايا كيكونوا لي طون فونسي, وهادو هنايا كيكونوا لي طون كلير. دونك اون ايماج كوم سيلا كيمكن لي نعمل كونترول ال, او كنمشي لإيماج ريغلاج لو نيفو. ملي كنعمل لي نيفو كيعطيني هنايا. دونك لي طون فونسي هما هادو, لي طون كلير هما هادو لي طون موين اللي عندنا في الوسط. دونك هنايا كتمشي فيغ لو نوار, هنايا كتمشي فيغ لا كولور فيف. دونك ملي كنمشي كنشوف هنايا لو كالك ديالي, كنمشي كنشوف لو نيفو ديالي. دونك لا كوموند اللي غادي نستعملها هي لا كوموند نيفو. دونك كنمشي للريغلاج, كنقلب على نيفو وكنعمل كنجيب هاد لا كوموند هادي. ملي كنمشي كنشوف هنايا كنلقى بلي انه كيعطيني ان هيستوغرام كيمشي كيحسب لو نومبر دو بوين اللي كاينين بوغ شاك كولور هنايا في ليماج ديالي. كيمكن لي نجبد واحد لا فينيتر اخرى. هاد لا فينيتر هي كتسمى ليستوغرام. ليستوغرام غادي نجرو لهنايا على برا. ليستوغرام سي لا ميم شوز بحال هاد لو نيفو, غير هو هنايا الى بلي ديتاي. هنايا كيعطيني لا بوسيبيليتي انني نعمل موديفيكاسيون, هنايا كيعطيني لا بوسيبيليتي انني كنشوف فقط. كاين هنايا واحد البيتي تريونغل تاع التعجب, صافي دير بلي انه
il n'a pas fait le calcul proprement, et pour rafraîchir le calcul, je dois cliquer là, à l'histogramme. Maintenant, le calcul, il est exact. Dans l'histogramme, cliquer là pour avoir plus d'informations. Avant de faire ça, je dois fermer la fenêtre pour qu'il me donne la possibilité de des modifications. Donc, on afficher toutes les couches. En affichant toutes les couches, car les couches, le vert. Normalement, le vert, car tu écris فوق هنا في فوتوشوب كيكتبوا من الفوق للتحت. دونك لو روج هذه سي لا كوش تاع لو روج، فير هذه هي، لو بلو هذه هي الاخرى. دونك هنايا ما غاديش نمشي للمود كولور، غادي نمشي نشوف اون ار في بي. دونك مبغيتش انه يعطيني شاك كولور سيباري في لو ميم دياغرام، دونك غادي يعطيني ليستوغرام اون اونتي باش نشوف اش صاري. جو بي اجوتي انه يافيشي لي كوش اون كولور باش نحدد المسائل ديالي. كنعرف بلي ان هادي بور لي روج، هادي بور لو فير، بور لو بلو. ملي كنمشي لهاد لو بوين جو دوا فيريفي هنايا، كنشوف اش كيعطيني. قال لي سي بور النيفو 127 في لا كولور روج. عندي لو نومبر دو بيكسل اللي كاينين في ليماج هما 64211. كنمشي لان اوتر نيفو دو كولور غادي يعطيني واحد لو نومبر ديفيرون دو كولور. دونك كيمشي كيحسب لي بوين اللي عندهم، كيشوف لي بوين اللي عندهم هذيك لا كولور، وكيعطيهم من هنايا في هذا الهيستوغرام هذا. دونك هذا سي tout simplement on est en train de compter le nombre de couleurs qui ont cette intensité ولا ce niveau هذا. كنمشي كنقرب لهنايا باغ اكزومبل اون روج 245، le nombre de couleurs اللي عندهم هاد l'intensité de couleur c'est petit, c'est presque 1063, les environs de 1000 ici aussi. Donc qu'est-ce que je peux faire pour régler l'image هذه؟ دونك غادي نمشي نجيب لا كورب تاع لي نيفو. اش غادي نمشي نعمل؟ غادي نمشي نجيب باغ اكزومبل كو لو روج. لو روج اش صاري؟ كيبدا هذا هو في هذا لو بوين هذا، عندك في لو نيفو 200 كنكلي هاد لو بوين هذا كنعطيه اون انتونسيتي اللي هي كبر في لو روج، كنكلي نعطيها له 255. دونك j'aimerais bien étirer هاد البوين هذا كنعطيه اون كولور ديفيرونت اللي هي كترجع بلو فونسي. دونك ce qui va se passer كلشي هاد لي كولور هادو ils vont se déplacer vers la droite. دونك pour faire ça كنكلي نغليسي هادي هنايا في هاد لا ديريكسيون هادي. جو فوا بلي ان tout le diagramme a se déplacer vers la droite. كنكلي نعمل نفس الشيء من الجهه اليسرى. دونك هاد لا كولور اللي كانت هنايا elle va changer la couleur اللي كانت في le niveau 17 elle va changer sa couleur, elle va être 0, elle va virer vers le noir. Ou la couleur اللي كانت عندها 203 elle va virer vers la couleur 255 في le rouge, في l'intensité ديالها. Mais j'aimerais bien savoir شحال ضيعت من l'information هنايا في هاد l'image هادي. Donc avant de faire ça, j'aurais pu cliquer sur la touche Alt ou ملي كنديبلاصا كيوري لي لي بوين اللي ils vont être éliminés supprimés من l'image. دونك هادي سيتي اون انفورماسيون اللي تما كاين وزالت وتبدلت لانفورماسيون ديالها. دونك كيمكن لي نحدد لو نومبر دانفورماسيون اللي بغيت نضيع. دونك ici c'était un nombre petit. كيمكن لي نعمل نفس القضيه من هاد الجهه هادي، غير هنايا سيتي دو هنا غادي تنتقل ملي كيبدا يبان لي لو نوار. جو فوا بلي ان كاين دو نوار في الاخر. جو في aller vers cette zone là et je vais accepter. Donc j'ai réglé la couche rouge de l'image ديالي. كنكون لي نعمل la même chose alt où je règle la couche verte تاع l'image ديالي من les deux côtés. كنكون لي نعمل عاوداك نفس الشيء pour la couche bleue et je règle l'image ديالي من هنا. Une fois réglé, je peux faire OK. Je vois que l'histogramme d'Yali elle a changé. Donc, voyons voir l'image d'Yali qui fait. Donc, l'image d'Yali الأصلية كانت عاملة في هذه. Je vois que كانت شوية ضوابط فيها كانت elle n'était pas bien réglée. Maintenant, je vois que les couleurs sont bien
meilleur que la version précédente. Donc ça c'est le premier type de réglage qu'on va voir, les réglage le niveau de l'image ديالنا.